المنتخب النيجيري ومنتخب كوت ديفوار ينشطان النهائي كأس إفريقيا 2023، واللقاء سيتجدد بعدما التقيا في دور المجموعات، وكانت الغلبة لمنتخب نيجيريا بهدف يتيم. هذا النهائي سينشط على بعض المفارقات العجيبة، أبرزها أن نهائي كأس آسيا سينظم بدولة قطر ما بين البلد المنظم والمنتخب الأردني الذي يتأهل لأول مرة لهذا الدور. ونبارك للأشقاء العرب سواء المنتخب القطري أو المنتخب الأردني على هذا النهائي، نهائي عربي خالص. في المقابل أيضا قلنا من المفارقات أن نفس البلد المنظم في دولة إفريقيا في كأس إفريقيا الكوت ديفوار ساحل العاج ينظم وينشط النهائي أمام منتخب نيجيريا بذكريات ربما فيها الكثير من الأشياء إيجابية وبعضها سلبي. بداية مع إحصائيات هذا الفريقين، المنتخب النيجيري هذا النهائي السابع له في تاريخه من خلال 3 نهائيات تحصل على النجمة و3 خسرها، بمعنى اليوم ستكون هنالك تكسير الجرة أو تكسير المعادلة، إما النجمة الرابعة أو الضياع النجمة الرابعة. في المقابل منتخب كوت ديفوار سينشط النهائي الخامس له في تاريخه. أيضا من المفارقات أنه لديه لقبين مقابل ضياع للقبين، بمعنى خسر نهائيين وتحصل على النجمتين، وهذه النجمة الثالثة يبحث عنها. المنتخبان قلنا باللي من بين أيضا الأشياء الجميلة أن منتخب ساحل العاج قام بإقالة مدربه بعد النتائج الكارثية في دور المجموعات من خلال خسارته أمام منتخب نيجيريا، بالإضافة إلى خسارته التاريخية برباعية نظيفة أمام غينيا الاستوائية. هذه المباراة ستكون في 11 من شهر فيفري. ستكون هنالك بعض الأشياء الإيجابية قلنا لمنتخب البلد المنظم، أبرزها اللاعب الدولي السابق الذي يقود السفينة رويدا وبواحدة من أبرز أو من أعظم أو من أفضل المسابقات في تاريخ العرس الإفريقي. إمريس فاي هذا اللاعب الذي ربما تحمل مسؤولية المواصلة بعدما أقالوا المدرب نظيرا النتائج اللي قلنا كانت سالبة، إلا أنه اليوم يركز عليه من أجل التتويج بالنجمة الثالثة في تاريخه. نيجيريا ساحل العاج من بين الأشياء الإيجابية أن المنتخبين نشطا أكثر من نهائي، قلنا 7 لنيجيريا و5 لساحل العاج.